طعنا هبلنا خبركم متملكتنا كاب تلفزيون تقرأي ناس عشر دشان فرق عن زيناتات جميرة مرلو سارة بحلي زيناتات بمقرب على مصحح حجوز بمدائن ملكة قانقا مثل ملا سوميا ستيدو الساعة بمقارنة حبر عويت عن حيت كلونا نعفل لما زينا سجل الله بفاينانساوي دقف بنك علم أو قدماي 4 عامات داغ مهنصات ካብ ዝተኻየደለን 108 ኣብያተ ትምህርቲ ልዕሊ 170 ተማሃሮ ተጠቀምቲ ይኾኑ ከም ዘሎ ገሊጽሎም ቤት ጽሕፈት ፕሮጀክት ዳግ ምሕውየትን ህንጻትን ትግራይ እዛዕባ ዮሐንስ ብርሃነ ተኸታተልዎሎ حلافي بيت صحفة بروجكت داغم حبيتن هنصة تግራይ انجينير تيدروس ገብረ እግዚአብሔር ኣብ 2017 ዓመተ ምህረት ዳግም ህንጸት ክካየደሎም ካብ ዝተሓዙ 1198 ፕሮጀክታት እቶም 890 ናብ 2018 ዓመተ ምህረት ከም ዝተሰጋገሩ ገሊጾም ብጥቕላል ክረአ ከሎ ናብ 1198 ውሽጢ 890 ናብዚ ክመጻ ኢና حزنين شجرنا كابزياتن حزي مسحنا يزلنا 543 بروجكتات أبزاد حلفت 3 ورح تراي 543 تكالات صقنا تغير لني مات ويم حدشتم تهاني سنين مالتي بفاينانساو حجز بنك عالم ابي قدماي 4 عامات 2018 عامه مرت هنصتن داغم هنصتن زتخايدلن بروجكتات لمعاتون انصيروم انجينير تيدروس ገብረ እግዚአብሔር خزرزرا خلوا زني عالم بانك بروجكت راي اب تمرتي 108 تكالات هنصتن توديو ناب غلغلات اتينين اب طعنا 34 تكالات ناب غلغلات اتينين نايماي 400 حدا ناي ماي تكالات تسقينان حدشتي غدغد تقعيتان كل عين سرح سلازح زخون زياتنا بتغبراتين الله مالتي ازي بناي عالم بانك بروجكتي بلمعات ود بحورات هاجراتن بانك عالمن ابا وشت 3 وارح 117 تكالات تمرتي داغم هنصت كم استخايد لمون انجينير تيدروس غليصم طغلالا ناي تمرتي 117 تكالاتين تسرحين زولا بناي كلتيو بناي اندي بي 208 بناي بازني عالم بانك بروجكت تشعت تقريبا لا بالنهار يخلا 117 تكالات ابيلون ازي اب 3 ورحي اتوم دقو ناب تمشاچو ناي تمرتي ماخل نخاتو بايتا فطيرلو بفاينانساو حجز بانك عالم ابا وشت 3 وارح حدش هنصتن داغم هنصتن استغبرلن 108 ابيات تمرتي لعلم 170 تمهارو تطقمتي يخونو كم زلو ارديوم كاباتن تن قدامي بركز بحال 59 ميت مرتاتين ناب غلغلات اتين زلوا قالين حدش بلوك ملو سلازا عنو تسرح ليو حمشته هاي سكولاتين ملو قدامي بركي بيت مرت 44 مالتي من اي ان دي بي كلن تن تسرح بيت مرتات 10 كابتن 10 وشتي تنچعتين تطناي زلوا چعتين قدامي بركي بيت تمرت بيتاتين مالتي سلازي ناي قدامي بركي بيت تمرت بيت سوسان شومونتن يخون له مالتي ناي وورلد بانك 59 ناي ان دي بي 9 بدمر سوسان شومونتن ناي قدامي بركي بيت تمرتات ابز حلف 3 ورحي تطنايو نا غلغلت اتين له مالتي ناب 270 شيخ تمهارو غلغلو زهب تكالاتي متهانيص امزلو ابا كيدي افزازما هنصات اتوم بروجكتات هلو خناتات تግራይ ናይ ባዕሉ አለታው ጽልዋ ዋላ እንታለዎም መስለ ገስቲ ፋይናንሳው ተካላት ግን በተግባራዊ ምትእመማን ይስራሕ ከም ዘለውን ኢንጂነር ቴድሮስ ገሊጾም አብዚ በበዋኑ ዝገበርና የፍጻመታ ስጋ ገንዘብ ሚኒስተር ቶም ወርልድ ባንክ አዲስ አበባ ሲሆኑ ኒውዮርክ ዝርኢሉ ስርዓት ነው ሕድ ነውጣ ተሰርሐላ በጂፒኤስ ተቀመጠት ያ حد بالرخزل بس احنا درجة بحد وقتي وان صريت اسكمي كم زخل بفوتوغراف تدقفو جزء تقميتو بجتو تبيلو بيوان ريبورتي كباري كبد بالي انفايرمنت خوينا عينا نصرحو زلنا اذا ابزي تحزي بركز بلا بروجكت نخفصم بايتا زفترنا اتهم سنه صرحو زلو اكلات نتزقط منا زلو تشالنج ترد مخانو بيتعاوتنا نحن መንግስት ፌደራል ነተግባራውነት ውዕል ፕሪቶሪያ ዘርዮ ዘሎ ሸልልትነት ነህዝብ ትግራይ ኮነን ህዝብ ኢትዮጵያ ዘላቀ ሰላም ዞባ አለታው ጽልዋ አለው ኢሉ ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ መሰረት ውዕል ፕሪቶሪያ ሕጋውነት ህወሓት ከይተመለሰ ትግራይ መረጻ መካድ ተቀባልነት የቡልን ኢሉት ውድብ በወሃበ ቃል ወቢሉ አብዝሃቦ ዋናው መግለጺ ተስፋ ዝቃስበ
መንግስት ፌደራል ምስ ህወሓት ዝኣሰረ ውዕል ፕሪቶሪያ ብምልኡነት ናይ ምትግባር ድሌት ኣየር እንዘሎ ዝበሉ ወሃቢ ቃል ውድብ ህወሓት ኣይተ ሚካኤል ኣስገዶም ብመሰረት እቲ ውዕሊ ግዝኣታዊ ሓድነት ትግራይ ምርጋፅን ተመዛበልቲን ኣብ መረበቶም ምምላስን ንህዝቢ ትግራይ ጥራሕ ዘይኮነስ ንመንግስቲ ፌደራልን ህዝቢ ኢትዮጵያን ዘለዎ ፖለቲካዊ ትርጉም ዕዙዝ እዩ ኢሎም ስለዝኾነ መንግስቲ ፌደራል ውዕሊ ፕሪቶሪያ ከተግብር ፃውዒት ኣቕሪቦም ህወሓት ምስ መንግስቲ ፌደራል ዝተደራደረ ውድብ እዩ ህወሓት መደራድርቱ ከም ዘይኮነት ዲነይ ክስካዕ ዝገብር ኮይነሎ እቲ ፌደራል መንግስቲ ነቲ ውዕል ፕሪቶሪያስ ንምፍራስ ዝግበሩ ዘለዉ ድፍኢታት እዮም ሕዚ ንቅድሚት ዝመፁ ዘለዉ ማለት እዩ ሶ ከም መንግስቲ ነቲ ውዕል ፕሪቶሪያ ብከምዚ ደረጃ ከፍርሶ ዝወሰነ ምዃኑ ዘመላኽት እዩ ሶ እዚ ንኩልና ዘይጠቅም ምዃኑ ርዱእ እዩ ውዕል ፕሪቶሪያ ንክልቴና መራኸቢት ገመድ ስለዝኾነት እዛ ውዕል ፕሪቶሪያ እዚኣ ከይትብጠስ كلنا هنقالسا وانا الناس دما فيدرال منغستي نختግበር ክሰርሕ ከም ዘለዎ ያው ተገምጊሙሎ ጻውዒቱን ቀሪቡሎ መረጻ ቦርድ ኢትዮጵያ ልዕሊ ውዕሊ ፕሪቶሪያ በመኻድ ሕጋውነት ህወሓት ምስራዙ ጸረ ሕገ መንግስታዊ ተግባር ዝበሉ ተሙሃብ ቃል በመሰረት ውዕሊ ፕሪቶሪያ መንግስት ፌደራል ሕጋውነት ህወሓት ክምልስ ይግባ ኢሎም ብዘይ ሕጋዊ መንገዲ ታቂዱ ሕጋውነት ውድብ ብዘይ ሕጋዊ መንገዲ መበገስውን አይውሉ ውድብ ተፈተወ ተጸልአ ተደራዳሪት ምስ ፌደራል أول بريتوريا تدرادرت وديا مالتي. سلزي محاورة سبع عالم زفلت ودفع وحدي. سو أبي أحمد بسلطانه بمرج عبر دبلو حقاو نتكل كيلو ولا حقاو يكونن تغكل يكونن. سلز باك نفتاو على بريتوريا تميسو حقاو نت ودفع واحد كمل سيزلو مالتي. حقاونا تزواويان حرنت تግራይ ከይተመለሰ ግና ኣብ ትግራይ ዝካየድ መረጻ ከም ዘይህሉ ቅዋም ውድቦም ከም ዝኾነ ኣፍሊጦም በዚ ሕጋዊ መንገዲ ውድ ሕወሓት ኣጊድካ ኣብ ትግራይ መረጻ ምስመን ትድልየቶም ንስ ግን ዝይኸውን ኣይኽእል ሰው ዘው ዘሎ ነገር እውን ቀይድ በተኽዩ ከምኡ ጌርካ ዓዝሳ ኣብ ትግራይ ከምኡ ጌርካ ዓዝሳ ፖለቲካ የለን وهاب قال ودب هوحات ايتا ميكائيل اسقدوم ودبوم زكايرو غمغام زنبرو صقمات فتحو اب زحشه بوليتيكاو قمنا يركبون يلوم دبنا كافتو شعو غطيمو وزنبره ناي مفراس حدغا دحينو قمن معراريو قال سقاتي كسرح خمزله يتوسينو بقمنا درجه اب صبق كناتات اب صبق قمنا خمزله تدمديملو تمرتهم بزقبا تخطاتيلوم زبلت اوصيت نممزغاب يسرحو كم زلو تمحارو وردات انقوا ملاشم غليصم زلوم لعلي 10 شح تمحارو بكيد ممار مستمحار كم زركب زغلص ادما بيت صحفه تمرتي توردا يغليصو زلو ازي صبصاب دما مسارحتنا نغوس امارا يسناديو قبر مسقال كيروس كم زقار أبا ملو قدامي بركي بيت تمرتي سلا وردات أنقوا ملاش كيد مار مستمار بزقباء سالت بملاو بلوصوصيت نمزقاب بتخرات تمرتنا نكتاتل لنا يبلو تمهارو تابيت تمرت أرادا تمرت اسمع غلا ناسعت عرفت تمرتنا بلي صلبو تمهيرة لعلو تسيت هانسي قبل على درجة كتسحل تمرتون صبغ يوم لامرنا زوط درجة قدامي أظن قدامي خد سيد الله رسامر ملو قدامي بركي بيت تمرت سلا ممر حلو في هايلا سلاسي عبتع بيت تمرتي لعلي شحن سلاسي بيتن تمهارو عبكيد مهار مستمار كم زركبون صفات تمرتن مرقاز دما بزقباء يسرح اللي بلو نايت حبرة تسافنا رقافن كم اون عبيت تمرتنا زولو نايم قونا خونتاتن عبي حقاز يتو كيد مهار مستمهارن بستت أنا خير من قد مالتي كله بزيكا كاب عقبنا اللعلو لخونا نقرات تممهرنا أو كله عطقيو تمهاراينا وين تماساسالي ززنقع تمهاراي يلي كواتا زيولكو بقوان يزمتس بعد بدرجة كنريهم كلنا وين تملكنا تمات أنت سلازخونو ديسبلين تمهاراي حماقيو زبهال نقر أيكونن أوردات أنقوا ملاش أبا 31 أبيات تمرتي لعلي 10 شح تمهارو كيد مار مستمهاري كتاتلو كمزلون تودادر تمهارو نمفراي تعري جبر كمزلو حلف بيت صحفة تمرت تاوردا ممر أبراهام لملم حبيرم وردنا نا سلست خلاي بركي يسران شومونتن قدامه بركي بدمار 31 أبيات تمرتي انزلوانا نو 10 شحنا 491 نقون تمهارايون لبزن مزجينا ممهرينا نركب ونجوزي نتري تمرت زجبرو تجبارات بركز ولو خابت المي جميل خان استفلالي فتات أفتن أبيات تمرت ندات سرحيو زركب
ኣብ ከተማ ማይጮ ሸውዓተ ኣብያተ ትምህርቲ ፕሮግራም ምግብና ንህፃናት ይሳለጥ ከም ዘሎ ተገሊጹ በመትሕባር ማሕበር ልምዓት ትግራይን ምስትካል ገባር ሰናይ ኤስኤንቪን ኣብ ከተማ ማይጮ ሸውዓተ ኣብያተ ትምህርቲ ፕሮግራም ምግብና ንህፃናት ከም ዝተገበረ ተፈሊጹ ማሕበር ልምዓት ትግራይ ምስ ኔዘርላንድ ዴቨሎፕመንት አሶሲዬሽን በመትሕባር ኣብ ሸውዓተ ኣብያተ ትምህርቲ ከተማ ማይጮ ዝተጀመረ ፕሮግራም ምግብና ንተምሃሮ መራርሓ ትምህርቲ ኣብ ዝተረኸበሉ ይብዕሊ ተፈሊሙ ዘሎ ኣትሕባር ማሕበር ልምዓት ትግራይ ጨንፈር ዞባ ደቡብ ትግራይ ኣይተካሕሳይ ወረደ ኣብ ከተማ ማይጮ ኣብ ዝርከባ ሸውዓተ ኣብያተ ትምህርቲ ልዕሊ 2000 ህፃናት ተምሃሮ ተጠቀምቲ ትዕድል ከም ዝገበረን ክሳብ ትምህርቶም ዝዛዘሙ ከም ዝቐጽልን ተፈሊጡ ነቶም ፕሮግራም ምግብና 6.5 ሚልዮን ብር ከም ዝተሰለዕሉ ቶም ኣትሓባሪ ወሲሖም ገሊጾም ኣለዉ ከንቲባ መምሕዳር ከተማ ማይጮ ኣይተጌታቸው ሰገድ በወገኖም እቶም ትካላት ጆኖሳይድ ኩናት ዝፈጠሩ ሕጽረት ምግቢ ዘጋጠመ ደኸደኸን ውስንነት ዕብየትን በመከልኻል ህፃናት ብዝግባእ ትምህርቶም ክከታተሉ ከም ዝሕግዞም ድማ ሓቢሮም ዘለዉ ጸጻብ ሃፍቱ ብስራት መምሕዳር ወረዳ እንዳባ ጻሕማ ካብ ሓረስቶት ብዓመት ልዕሊ 1200 ኩንታል መዓር ንህበ ንምእካብ ተልምሒዙ ይሰርሕ ከም ዘሎ ገሊጹሎ ሸዊት ሙላለም ተወሳኺ ሒዛላ ወረዳ እንዳባ ጻሕማ ንልምዓት ንህቢ ምቹዋት ዝኾኑ እጽዋት ዝወነነት ከም ዝኾነ ዝተገለጹ ክኢላ ልምዓት ንህቢ ወረዳ እንዳባ ጻሕማ ኣይተፍስሐ ኣስፋው ከም ወረዳ ብዓመት ልዕሊ 1200 ኩንታል መዓር ንህቢ ካብ ሓረስቶት ንምርካብ ትልሚት ተታሒዙ ይስራሕ ከም ዘሎ ይገልጹ ዘመናዊ ኦሆ ቶታል ሒዝና ዘለና ክስካብ 886 ኩንታል ክንረክብ ኢና ኢልና ከም ወረዳ ሒዝና ዘለና ማለት እዩ ልዕሊ 480 ኣካባቢ ኩንታል ረኺብና ኣለና ካብ ሕድሕድ ጣብያ መረዳእታ ዝረኸብናዮ ፕላስ ናኸና ሳምፕል ብዝሰርሕናይ መሰረት ማለት እዩ እታ ናይ ዘመናዊ ማለት እዩ ካብ ባህላዊ 333 ኩንታል ክንረክብ ይትልሚ ሒዝና ዘለና ያው ባህላዊ እኳ ልዕሊ 70% ተወርቢሩ ኣብታ ወረዳ ልዕሊ 7000 ባህላውን ዘመናውን ቆፎ ንህቢ ከም ዘሎን ሞሽ ዝተባሃለ ፕሮጀክት ብዝዓደጎ መጻረዪ መዓር ማሽን ተሓጊዙ እቲ ሓረስታይ ምህርቱ ብዘመናዊ መንገዲ ክእክብ ከም ዝሕግዞን ይሕብሩ ያው ዘመናዊ ቆፎ ልዕሊ 5000 እስካብ ሕዚ ተኣታተወ ኣለና እዩ ካብዚ 5000 እዚ ያው ብርክት ዝበለ ከዓ ስለ ዘለዎ እዩ ብዘመናዊ ሜላ ሕዚ እናዋለድና ዘመናዊ ሜላ ምውላድ ስራሕቲ እውን ብርክት ዝበለ ስራሕቲ እናሰርሕና ኢና ንርከብ ማለት እዩ ሕድሕድ ገባር عسل حصلت الله حصلت حصلت زمانه ميلان والده يشفن زل مالتي موش حجزنا نام حواراتون نطابيات دفينا هنا مالتي مبربرنا زمانه وفن ناي بحلاوفن مبربر حجزنا مصاريس نطابياون ليخنا هنا مالتي أكيد سرح ورعيونين حبر سرح محبر فتحاوي قبر هيوت ات محبر كاب حارستوتن توديبهم قبل ما نبي استوافر مناسين وردان دبات احما بزرخبو معار كاب كل تشن 10 عام تمرد جميرو ناب عداقا مقرب كم زجمرة يردم او كل تشن 10 عام تمرد ناب كنت فنتاز اكل اكسبورت قرنا انا بازارنا حاجه بازار تحوسنا اكسبورت قرنا انا ماتي السوق وصيتها وخينو زرعاله طعم زلون زرعاله وصيتها وخينو استرخول ماتي زي وش اللي ما زرخنا او كنت تشن 10 شعاتون حاجه راكف بازار تاكل انا ماتي او زي وين كل تخنتال فرعان زاكل حنا هينا كاو كل تخنتال فرعان من 5 سنت زي ملسنا بصبو قلقالت كم تبلو ماتي او زي هذه كل تخنتال زاكل امريكنا هنا تكال جوار سناي موش ب3 مليون بر وصاي مصاري معار ماشين بحجز كم زهابومن سرحت مصاري معار نبلعلو وصيت كم زستغاغرو منون يغلጽ ابي 2010 شدشنيا مصاتنا زاماشن ዛ ክትመጽተላ موش بها درجه انزوا موش بها درجه كم تعتله او تودو حرسرا محارات نيو مناسينيو مصام محاورنا نخسرح انزوا ماتي زيد على 3 مليون زود ماشين زي ያው ዳርባርና አንረክማቱ ኣብ ከተማ ውቕሮ ብልዕሊ 48 ሚልዮን ብር ህንፀት ጽገና ፕሮጀክት ቀረብ መስተማይ ንምክያድ ርክክብ ቦታ እዩ ተሳሊጡ ቢሮ ማይን ኢነርጂን ትግራይ ከም ዝሓበሮ እቲ ቢሮ ምስትካል ዓለም ለኸ መድሕን ህፃናትን ሕብራት ሃገራት ዩኒሴፍን ብምትሕባር ካብ ኮሚሽን ተራድኦ ልምዓት መንግስቲ ጀርመን ብዝተረኸበ ልዕሊ 48 ሚልዮን ብር በጀት በኩናት ዝዓነዋ ትካላት መስተማይ ዳግመ ንምህናፅ ጽገና ንምስላጥን ምስ ኮንትራክተር ውዕል ኣሲሩ ምስራሕ ከም ዝጀመረ እዩ ድማ ቦታ ርክክብ ተሳሊጡ ዘሎ ኣብቲ ስነ ስርዓት ርክክብ ኣባላት ኮሚቴ ቢሮ
ማይን ኢነርጅን ትግራይ አመራርሓ ከተማ ውቅሮ ወረዳ ክልተ ውላዕሎ ጣብያ ገንፈልን ጣብያ አብራህዋ ጽሃን ዓበይቲ ዓደን ተወከልቲ ሓፋሽ ማሕበራትን ኣብ ዝተረኽብሉ ንኮንትራክተር ስራሕ ንኽጅመር ይርከብ ተፈጺሙ ዘሎ ኮንትራት መምሕዳር መሃንዲስ ኢንጂነር ተኽለወይኒ ገብረ ማርያም ተንጸት ጽገናን ፕሮጀክት ማይን ኣብ ውሽጢ ሓደ ዓመት ተጸጊኑ ናብ ግልጋሎት ከም ዝውዕል ብምሕባር ልዕሊ 11 ኪሎ ሜትር ዘርግሐ መስመር ማይ 3 መዕደል ናውጣ ማይ 4 መጠራቐሚ ማይ ገንኢን ካልኦት ዘካተተ ፕሮጀክት ከም ዝካየድ ገሊጾም ከም ሓበሬታን ቢሮ ማይን ኢነርጅን ትግራይ ኣብ ከተማ መቐለ ምርባሕ ሃፍቲ እንስሳ ዝተዋፈራ ደቂ ኣንስትዮ ካብቲ ዓውዲ ተረባሕቲ ይኾና ከም ዘለዋ ገሊፀን እቲ ዝተዋፈራሉ ዓውዲ ስራሕ ብዝበለፀ ንምዕባይ ጽበት ቦታን ሕፅረት ልቕሕን የጋጥመን ከም ዘሎ ዝሓበራተን ደቂ ኣንስትዮ ዝምልከቶም ኣካል ድማ ፍታሕ ከቕምጠለን ሓቲተን ኣለዋ ነጸብጻብ ታደለ ዳኞ ሃይለ ሚካኤል ገሰሰ أبا كفلة كتما قدما ويانا أبا كتما حرشا من رباح دورهن أتعلن استوافرة ويزرو أبريها تاريكن ويزرو أوتاش تكلا هيمانوتن أبتع عودي سراح تربحتي خونا كم زلوا إيزاربام التعامل خواي خوينو ولا أو منشا قرشينا وعلي 10 شهية نيراناني أوداتي قوالاتي لا 150 خباب يمنيو لو حاب تعمينيو بتعمي تانا أسا كابزو لو دقاء فرقو لأ خاقيرخا صوم خايت حضري مسك زاوير لزي أنا أمينة قلعو أبنا قلتي يوم لخو خزي عداكا قوحن لتعدا سلوكن حوشانا قري بتراي لسر عداكا تبقى يوم عدا زي أن كبزحن هلا إنا سقا تمقاقبتيو زي أن لو دقاء قوحو شيطخا أودات تمقون أودات ندقنا تقلا لك شو وقت تولو لأني مقوان تمقاقبتيو عسرتت ألي جزيئة بدحري ساتنا خود خصانيها للعصر سلسته توسيخنا لقى حمص يلله وسيخه جزيئه مالتي دحر حزل قربيت مبيل دحريت عين ملسي لبل امنتني هنا مالتي تمسجن له مالت كاوزو يرتل الكاوزي بمصح صبوق يلبل تمسجن قول علي مهرلو صبوقنا لنا تمسكن تعود سراح بزبلت نمعباي صبت مسرح بوتن حترت عدل لقحن يقاطمن كم زلو زحبراتن وغنات بزملكتهم اكلات كفتحلن دما يصوعم كاول زين قال حطركاتلو لقح تطيقتلها كله فقدني ايكوني لقى بزي تعاصاتي ابلي كون بوتا يندلوا بوتا تعيلو على بوتا سريحلنس اكفح بيلك سرحلني لبل سراح زي يعبيك ايم اين اسكاي سبيد ليك أيو جزايد ليك أيو قرشيد ليك أيو إذا جمارة زي بمنجستي كما تحكينا له بالأمنة لنا. لحيش من قصة سراحة كتما حرشا كم زلوا زحبروا أتحاور الدقان تابع والتا كفل كتما قدما ويانا أيت الدسالين طعمين أبتع عودين استوافر وجنات مياوي دقف يجبر كم زلوا يجلسون. مستونا كتما حرشا توادينا مالتنا أتحز هفته جنت مالت خزي إنسات كم يكتحزا كم زقبان تريتمنت كله بحفشوا استمر له سميا حرشا سميا لونا سلازي بمسارتهم اللي جمروا افتي جمر وسرع وتات نكون منتان مالتيو ناي سميا كتلان نقبر ناتنا والناس راح استمر انا نقبر كتما حرشا نمرقاص وحسنا مقبي عزوز قدا كم زلهم زقلصوا التحاوري حبر سراح محبرات زفر قطبا كفل كتما قدما ويانا ايتسي ساي موچام ابز عودي زقاطم زلو صقمات نمفتاح يسرح الليلهم كفل كتماون مسفع بوتا أفتللو صبينا مريت تحستو مسرت كيرو ياو نطف البال بتلي تدراس وقت البال افتو انت نطف محبرسب بالتخاله متن مسرع بوتا خالون ياو تنا فاينانس اجمعو يصقم مفتاح اسو بحرس را محورات ابالات غيرخا بتنا يقوار لقى حرس را محورات بنيشن لقى لاغني تسرحو كسف حمغارون ياو تنايبنا مسرح نركب مالتي عشان مسرتاو بلان اشل كتما مغاب صديقلهم ما خلص حبت صقاتا توريزم بزخنا كتما مغاب بغزيو نتاريو زلا قلطف عبيتن معبالن بزياده زقلاطف مسرتاو بلان كم صدقلايو تغليصوم اكايد سرح بيت مزاجاج اشل كتما مغاب ايتت ولد قبر اغزابير ازينا 10 عامت حق خوينو نخغلغل تدالي زلو مسرتاو بلان تا كتما بيت مزاجاجا كتما مغا مس دايركتوريت بلان كتما تا تግራይ ዩኒቨርሲቲ አዲግራትን በመትحبار كم استدالو ام اردوم ات مسرتاو بلان اشل كتما مغاب ካብ
حزي زلتو 245 هكتار صفحة مريت ناب 1152 هكتار صفحة مريت نقطعبي زقبر زولو مساراتاو بلان كم زخونه زحبر وايت تولده قدمي ناب ابالات بيت مهرتا كتما مقرابو بستفرالي اوانات مزملكتهم نبرتن ممحدار اكلاتن وردان كتمان مردا ان تجبرلون حسب من ريتون ناتوهابلون كم زمز ارديوم نعوتنت مساراتاو بلان 10 عامت عشل كتما مغا وردا حوزين كابኦም ዝድላ በርክቶ ከም ዝገብሩ ድማ አባላት ቤት ምኽርታ ከተማ ያማረጋጊጾም ቶም አባላት ቤት ምኽሪ ነዘረጋገጹ ን10 ዓመት ሕጊ ኮይኑ ንኸገልግል ዝተዳልዎ መሰረታዊ ፕላን ተዓሸል ከተማ ራብዓይ ዘመን ቀዳማይ ህጹጽ ጉባኤ በመካየድ ኣብ ጸደቀሉ እዋን እዩ ከም ጸብጻብ ሓበሬታን ርከብን ወረዳ ሐውዜን أمريكا بسودان زغربتو تصاوعت عرق السلام تخصدو مبالن بخلتو تنحنحت عيلتا سودان تقبلنت كم زي رخبة لوخ أمريكا بأفريكا ما سود بلوسي ما فليت أمزلو نصاب تصابق قبل كزابير حيلو يردانس قبل السلاسة We have appealed and we have asked repeatedly the two parties to accept this humanitarian truce. أمريكا أب السودان تقصدو نمبال زقربتو أمامه قبول كوان تخونه سراوي السودان قدم خونت بمقماتن عطوقوها بهتوص دقف دما حدش كوينات بمولعن تقاومهم كم زقلت وتحبيرو نيمسل بيناو تقصدو مبال كم استقبل استسمع مع عطوقوها بهتوص دقف أب دارفور تركب كتما بابا نصان مقوطت أرزا كايدو وقع نتي استسمع معلو حساب متحس مخانو أم خاري بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أب أفريكا ماساد بلوس أرقاقيتهم بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب حد السودان بهصوص دو كبلن نكبيد حدقات امت تساطحو زلو حزبي بزي قدم خونت حاجز كبصحون قال مئتاوم ززخخرو ماساد بلوس كلتيوم حيلتات فقادنيات زي مخانم علاو غيرم بكواد زفلت حجرات سعود عرب جبصن حبرات إمارات عربن كوينات سودان دو نمبال زخولو استفلاليو ممارصتات كم زقمطان ناب كلتيوم وجنات كما زتلاخن زفلطو اتوم ام مخاري كساب حزي اونتاو ملس كم زي ترخبن حزب السودان نزخف حدقا يسطح مهلاون افليطوم Strong text for a truce, but neither the SAF nor RSF have formally accepted the text we put forward. تخصي الدو نمبال زخلو ممارسي حسابات زحزو استودو صحفات ناب خلت يوم حيلتات لإخنائنا نيم سلنتي إمامه كم تقبلوا قدمي خلت سمون قليس أمنيرم كساب حزي أب مريض زل قناتات ترقن بلبي كم زي تقبلوا زملاختيوم ولا بيناو تخصي دو مبال كن اوج زولون اب خوينات يوم زلو بفلاي عطق صدقف كوينات دو مبال يترف ناب سصقمو سبات قرب سباوي حاجز كيحلف كلكلي يركب أمريكان كالوت أبالات محبرسب عالمن كوينات الدويلو استتصقمو سبات سباو حاجز كبصحهم دلوات مخانم زتقاسو بلوس بسنك كوينات الدو زي مبالو بتميت هي توسخت وجنات يحلف مهلاو أفليطهم بريزيدنت لولاو بيت مخرن عزازي سراويت سودان جنرال عبد الفتاح البرهان بمتكل نتزقرب امامه كم استقبلوا زبرهت صبصب بي بي سي اب تزقرب امامه نعطوقات وهابه حصص دغف دغيفو حغاونت زرغاغص بمخانون حبرات امارات عرب ادراداريت كوينا بمقربان قريتا كم العلو يبره جنرال عبد الفتاح البرهان عطوق وهاب حصص دغف سلمان سبات كاب زركبلهم كلهم كبابتات السودان لقيقو كوصن اب كندي حبرات امارات عرب حجرات كواترن تركن ابالات تزته كخونا طلب اقربوا منبارهم كوريا هيرالد صبصيبو So we still expect them, and I'm referring now to the SAF, to accept the humanitarian truce that was proposed by the United States without any preconditions. زخبركم تملكتنا كاب تلفزيون تግራይ بغتانا تخاتلكم وزلكم زينانا حزون قصلتيوم صبصبات سبورت زاربلنا دما يوحنس اشبر سلام كموعلكم زينات سبورت تلفزيون تግራይ الساعات بحصيرن زرزرن حزنا لكم قريبنا لنا سناي مكتال تقدمت بشكلتا غانتا غونا ابزي عمت وصيتاويان نمخوان يسرح لهم غبر እግዚአብሔር ታደለ በዝርዝር ሒዙልናሎ بروفيشنال تقدمت بشكلتا ببزح نكبقعو نتي عودة سبورت ولاحتا كغبرلو كمزغبا ابلات غانتا بشكلتا سراحتي نغدو غونا امانيل برهانن كبر اب تكلي هامونتن غليصوم زمناو لخنا سايكلات اوريدي بإلكتريكال لخنا سايكل غزي املنا يوم اوريدي خالي ماتريالات له كلهم مولو غيرهم لا يوم اذا انا انت تمحايش دلوالل اونا ما هيانا اونا زي نامغل بانيا اسس بنازي نوريني وقا من مستخالي تغوريزس تترينا حريفي مالتي يومز
حترتنا ناي مج حترت مستزل إيكونومي بتاع من تنلنا كفتت لنا سنو خم حيشلنا لطياقي قرينا لنا السلا كيدي مرار حقرينا لنا كيدو حت ملس نتبل لنا تحلف عامت جن صبغ بسكليت حدش بسكليت تمتيلنا عتكلم ولو بقى تزحش كانت تنبينا تزحش عتك قريب لنا نير تعود سبورت متى انت توهيبو او ودرا شامبيونا بشكلتا افريكان عالمين السرخه بوصيت ابنتاو كم زخونه استزارو توم بشكلتنياتات زبلص وصيت نكركبلو سوالد سرح كم زطلب دما اغنزيبوم وانا سلطان غانتا بشكلتا سرحتي نغدغنا نغسه غبري حنس بغدو اب زمن ودر 2018 عام تبرت بلص وصيت ممزغاب حدش تفرمتي مستوم نبرات وحدت بمفطار اب مقصاص كم دركو يزارب 2018 ان بقعت كاين كان مغناي توم حدش قلعون نابز حشي عاقمي نممصا او زكالنا نغرناينا مالتي جيمنازيوم خز جميرنا لنا مست جيمنازيوم تقلاقيل بسكليت حز خنجمرينا وددرات نتمصم تم ناي مجمرا وددرات اكال بقعتنا فليطنا ونسبو بدحريون ممحياش غيرنا زحشه بدون كنسرحنا زبل امنتي لنا ጉዳይ ሕቶ ማህያን ጠማጠምን ትካሉ አብዝ ቀርባ አዋን ምላሽ ከም ዝህበሉን አብ ከይዲ ምህላውን ይገልጽ ሕቶ ማህያ حزي كون انت جميرو وسو قدمي طورنتو نيرو حزبون يقصلي حزقنا انقب غابي زغورو غداي نيو خزي كابتناي ماهيان لعلتناي مغبي هذا سبورتنيا غوي اندحريل كايو كتمغولكا تزوصو اندحر زيتكو خوينو بس كاب مسرح زي مسرح الحش مالت ابطعنها يصابا اب بقعتك تغدل بتحساسباون ياو بو متن يغدلكا مالت ابغنا ياو تحطلو كم حتى تتكالون حيزو يسرح له خيلنا له مسمست ناي واننتو بعلو تتكال اب تحت تمثل له اسكعت امت كيدو تاك جبر كم زخل اي ما يطل له تسفاي جبر قربا غزي استخيلمو وراديا ونابز حش ነገር ተገደደ እخل ولا كنت زيبلنايو ግን ተመጣጣነ ክኸውን ዝቀረበ ነገር ክህልዎ ግን ዋስተስፋ ንገበር ያው ኮም عن ተስፋታቱን ይቡናሉ ከም ትካል ማለት እዩ ደቃንስ የተጻወቲ ኩዕሶ ሰኪዕት ከተማ ውቅሮ ካብ እዋን ናብ እዋን ክእለተን የማሐይሻለዋም ብርሃነ በየነ በደረጃ ሀገር አብ ወላይታ ሰዶ ተኻይዱ አብ ዝነበረ ምዘናን ውድድርን ሰልጠንት ሰገናት ኢትዮጵያ ትግራይ በሞካል ዝተሳተፋ መርሃዊት ገብረ ጨርቆስ ቤተልሔም ኃይለ ሥላሴን ዮርዳኖስ ገብረ መስቀልን ኣብቲ ውድድር ንሕሪት ጋንታ ኩዕሶ ሰኪዕት ደቃንስ ትግራይ ዝወከላየን ኣብቲ ዝነበረ ውድድር ዝረኸብኦ ልምዲ ብምዕባይ ንኻሊ ዝዓበየ ውድድር ንምስታፍ ጠንኪራን ልምምድ ይሰርሓ ከም ዘለዋ ይዛረባ الحاشة المدير إنا متينا كأولا قالنا رناس لحاشة بقعت تمهرنا إنه لحاشة درجة هنا تصح ترينك يجبر لنا يو وقت ترينك يجبر لنا دمام بتاعنا تصبوا يو بقت التلسيك كتطلنا يو بس أنا توهاونا حق مسارات نتعنا نون بزمتشي ناتنفاشون نستفلا لي يعني سرحتي أو سبورتنا تساتفنا نسرحنا بتعود سبورت زغبر ودر حصرت كم زلون بزحات مدرخات كسنادو كم زغبان استزاربا ازن سبورتنيات زوهابن زلو سلطنا باعغو بمسراح زحشه درجه نبصح علامه كم زلون وسيخن يغلصا كل درجه سي تጫወትና عندنا تጫወትን ኮንኮን علامه نينا حزللنا يو بدن بالحشه ጠንከርና ሰርحنا ትግራይ خنصوع عبي درجه خنصح تسفا يغبر بت ناي وسلطاني بنا كوتش حقي لقصالون ጠንከረ በርቲያ ትግራይ ወክላ ጫወት ይብል ተሳትፎ ኩዕሶ ሰኪዕት ደቂ ኣንስትዮ ትኩረት ረኺቡ ክዓብን ተሳትፎ ፕሪምየር ሊግ ኩዕሶ ሰኪዕት ኢትዮጵያ ምርካብን ጠመተ ገይሮም ከም ዝሰርሑ ዝገለጸ ድማ ምክትል ኣሰልጣኒ ኩዕሶ ሰኪዕት ከተማ ውቅሮ ዘለኣለም ደስታ እዩ ኣብ ሶምን 4 ግዜ እዩ 3 ግዜ ትሬኒንግ መበራውዓይ ና ሶሙናዊ ትሬኒንግ ልገበርናዮ ጌም መጋማገሚ ጌም ነና እና ድስባሊ ሓሪፍ እዩ ኣንሕና ንውልና ኢና ካብ ከዚ መሰረት ኢና ጀሚርና ነና ነጓላት ከም ውቅሮ በቃ ፕሪምየር ሊግ ናወዳታ ይኮነ ናጓላት ካአትያ ክንጽዕሪና بكل ነገር ኣብ ከተማ ውቅሮ ብክልት ይጾታ ልዕሊ 157 ሰልጠንቲ ፕሮጀክት ኩዕሶ ሰኪዕት ስልጠና ኣብ ምውሳድ ይርከቡ መዛዘሚ ሻውዓይ ሶሙን ግጥማት ፕሪሚየር ሊግ ኢትዮጵያ ካብ ሰዓት ጀሚሮም ይካየድለው ኣብ አዲስ አበባን ሐዋሳን ይካየድ ኣብ ዘሎ ፕሪሚየር ሊግ ኢትዮጵያ ምድረገነት ሽረ ምስ ድሬዳዋ ከተማ ካብ ሰዓት 7 ጀሚሮ ኣብ አዲስ አበባ መቀለ ሰብዓ እንደርታ ምስ ኢትዮጵያ ንግድ ባንክ ሰዓት 10 ሃዲያ ሆሳና ምስ ሰርባ ምንጭ ኣብ ሐዋሳ ዩኒቨርሲቲ ተመሳሳሊ ሰዓት 10 ሎም ሐሙስ ይሰለጡ ሲዳማ ቡና በ16 ነጥቢ መሪሕ ፋሲል ከተማ በ15 ትስዕብ مدرجنت شيره بشدش نتوي مبل 15 مقاله 7 اندرتا اب 3 معره 3 تسعيره ب 3 نتوي مبل 18 والوالا يونيفرسيتي عدغرات اب حنت معره اب 6 تسعيره عوت كيقمست مودعت هلام
ክቡራት ተመልከቲ ስፖርታዊ ጸብጻባት እዚ ሰዓት ዛዚምና ነመስግነኩም ሰላም ብሩኽ መዓልቲ حبريتاتن ጸብጻባት ስፖርትን ዘካተተ ካብ ቴሌቪዥን ትግራይ ባታና ተከታተልኩም መጽንሕኩም ዜናና ነዚ መስል ነይሩ ስለመከታተልኩም መስኪና ሰራ ባህለ ዜናታት በማራብ ዓለም ፀሐ ጎስ በመዳይ መለከት ቋንቋ መስመላ ሰው ሚያስቲዶ ሰዓት ይና حبራው ጻኒት ነይርና ሰናይ ጊዜ ተመኘና